بس باع علي، انت مو تطلبني فلوس؟ انا ما اعطيك اياها. شو تريد تسوي سوي، خوش؟ ليش ما تطلبني؟ في راس اكبر؟ اكبر؟ اعطيك هذا ابيض ساده. انت ما طلبك فلوس، ليش ما تعطيني اياها؟ مو وياك اني؟ بس باع علي، انت مو تطلبني فلوس؟ انا ما اعطيك اياها. شو تريد تسوي سوي، خوش؟ ليش ما تطلبني؟ اوقف اوقف. خوش؟ ايش قد طلبت؟ اوقف اوقف. ايش قد طلبت؟ قد. اوقف. شو يصير من عندك؟ انت شو يصير من عندك؟ صديق، فلوس صديق. من محرمنا صديقي. تصير. انت طلبه اعطيك فلوس انا خدمتك. ايش قد طلبت؟ 400. 400 سهل، 400 جبت طق 400. اعطيك اياها سهلة، هذا ال 400 ولا ظل يومية جاية 400 خدمتك. الصوت مو بيك، الصوت بالقدرك وللطاف، بس انت علي مالك ناس تعبان. بعد لا تسولف. حسونه ماشي.